اهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام، كما العادة عند محل بوتيك حسنه في سطيف. الفيديو الثاني تاع البلوزة الوهراني في la promotion. Bon، تبعوا معايا حتى الاخر تاع الفيديو، نقول لكم شحال ال prix ونقول لكم واش هي الهدية اللي تدي عليا البلوزة في هاد les modèles اللي راح نحط لكم الفيديو، parce que الفيديو اللي قبلنا درنا parure، mais هذا الفيديو هذا deuxième فيه هديه، mais حتى الاخر تاع الفيديو تعرفوا la vidéo. Voilà، اروح نعت لهم les modèles تاع اليوم على بركة الله. Bon، كما العادة بلوزة وهراني في الحر مخدومة باليد، تيل travaillé. Voilà، كتان ما شاء الله، كاين بزاف les motifs هنا رانا علقنا لكم اليوم. Les tailles عندكم من 38 حتى ل 46، الخدمة بالحر باليد، حاجة الاستيك. شوفي الله يبارك، بلوزة وافيه، اللهم صل عليك يا رسول الله، يبارك ما شاء الله. Voilà، كاين تاني هذا الموديل ثاني، هادو كامل les prix راهم كيف كيف. بلا ما ننسى la livraison راهي disponible 58 ولاية ثاني gratuit. Voilà، كيما راكم تشوفوا نعتلهم شوية في الخدمة تاع الزدر كيفاش جاي مخدوم. Voilà، حاجة ما شاء الله، الله يبارك. Voilà، هاوليكم هذه حبيت نهبطها نعتها لكم bien باه تشوفوها، شوفوا خدمتها كيفاش جاية، الله يبارك. هذا قماش جديد ودرت لكم في prix فيه شباب promotion. شوفوا الله يبارك، شوف هذه الصباح غير كنت نعلق فيها ادتها وحده قماش، اللهم صل عليك يا رسول الله. شوفوا هنا la manche، الخدمة finie كما العادة، اللي ما يجيش الزدر هكذا علقت على الذرعين تحلي هنايا وهبطيه، واذا جا كبير حلي وطلعي فوق بعضو. Voilà، شوفوا الظهر ديالها خدمة بالحور ب les broches، حاجة ما شاء الله. فيها la couleur هذه في ال rose، تبعت لنا الكابوتشينو تاعها صباح. كاين زيد نعت لهم هذه ال violet ديالها. Voilà، كاينه في ال gris. شوف الله يبارك، شوف خدمة قماش تاعو، شوف الله يبارك، شوف تيل perlé مخدوم باليد تاني، نعت لهم الله يبارك. شوف الخدمة finie ما شاء الله، الله يبارك، حاجة معقش بالجوهر ما شاء الله. شوف تاني هاد la couleur هادي كريفات شابه، la couleur هادي ثاني تناسق الالوان في الزدر مع القماش، حاجة ما شاء الله. سلعه بالحر، خدمة باليد، شوفوا الله يبارك. ها ديري هكذا بربي ان شاء الله، ها يعني ها حاجة ما تطير بربي ان شاء الله، مخدوم fini ما شاء الله. كاين تاني هذا الكتان هذا تاع الكافير، هذا بقانا فيه deux couleurs، كاين في ال vert d'eau voilà، وكاينه هذه في ال rose كيف كيف في الكافير. صدر حاجة ما شاء الله، الله يبارك. شوف هذا الصدر تاعو كيفاش جاي chargé باهي، الله يبارك. Voilà، وزيد نعت لهم هذه ال gris التالية، هذه ثاني كاينه فيها حبه واحدة برك. شوف الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل على النبي. هذه قماشها وافي الله يبارك، شوف الله يبارك، عريضة كاملة، بلوزة كاملة ما شاء الله. الصدر تاعها جاي ثاني simple خفيف وباهي، حاجة ما شاء الله. Voilà، bon هادو كاع البلايز اللي راه كنا نعت لكم فيهم ال prix تاعهم يديروا 3 ملايين و200 زايد هديه كلكم ولا لا، زايد هديه طبق من عند المحل. ها يا سيدي، كما même اللي يديروا ثاني توصل راح نديروا ثاني حنا نحميو لك الطبق، parce que باه يوصل لك شغل في امان وصحيح، شو ما تقولش بالك on sait jamais transport ولا دوكا على حساب انت وزهرك، قادر طبق يجي corbeille، قادر coffret، انت وزهرك. Voilà، اما بالنسبة اللي راهم يشوفوا في la vidéo معنا في التيك توك، bon هاي لكم la carte visite تاعنا، راكم تلقاو هنا لوغو فيسبوك ولوغو تاع الانستغرام. ديروا بوتيك حسنه 19 يخرج لكم مواقع التواصل تاعنا، parce que راهو عندنا مشكل في التيك توك، ما قدرناش نربطوا الحساب تاعنا مع الانستغرام، كاين خلل، رانا ان شاء الله نعالجوه في اقرب وقت، نحلوا هذا المشكل. ماذا بكم ال partage، الدعم ال maximum، les commentaires شابين كما راه عهدناكم، وبربي ان شاء الله ثاني راه كاين فيديو غدوه ان شاء الله ثاني fort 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 الضغط. مرحبا بكم، سلام.